أهلا بكم من جديد مشاهدينا الكرام. ما زلنا نتابع مع حضراتكم تفاصيل انتشار الفيروسات والأمراض التي كثرت خلال الفترة الأخيرة بشكل مبالغ فيه، حيث فجر عدد من العلماء مفاجأة جديدة عن فيروس جديد يصيب العشرات من البشر. العلماء قالوا إن هناك عشرات الأشخاص في الصين أصيبوا بفيروس جديد من منشأ حيواني أطلق عليه فيروس لانغيا، لكنهم استبعدوا في هذه المرحلة خطر انتقال العدوى من إنسان إلى آخر. ويسبب هذا الفيروس فيروس لانغيا أعراضا لدى البشر مثل الحمى والتعب والسعال والغثيان والصداع. ويعتقد العلماء أن الذبابة، وهو حيوان صغير يشبه الفأر، قد يكون السبب الذي سمح بانتقال الفيروس الجديد إلى البشر. وأصيب 35 شخص بهذا الفيروس في الصين، وكان معظمهم من المزارعين، ولم يكن لديهم اتصال وثيق ولا تعرض مشترك لأحد مسببات المرض. كما أصيب بعضهم بخلل في خلايا الدم، فيما عانى آخرون خللا في وظائف الكبد والكليتين. اكتشف فيروس لانغيا للمرة الأولى في العالم في 2018، لكن هذه المرة حدد الفيروس رسميا بفضل نظام لكشف الحمى الحادة وتاريخ التعرض للحيوانات. ويعتبر العلماء أنه من السابق لأوانه في هذه المرحلة التعليق على احتمالية انتقال هذا الفيروس من إنسان إلى آخر نظرا إلى قلة عدد الإصابات. وبحسب الباحثين من الصين وسنغافورة وأستراليا الذين ساهموا في كتابة التقرير، فإن هناك حاجة إلى مزيد من البحث لفهم الأمراض المرتبطة بالفيروس بشكل أفضل. بالتأكيد أن العالم لا يحتمل لفيروس جديد ينتشر بين البشر بعد كورونا وجدري القردة الذي ما زال العالم أجمع يعاني منهم من إصابتهم المستمرة، لكن بالتأكيد في جميع الأحوال بنتمنى السلامة للجميع في جميع أنحاء العالم. بشكر حضراتكم شكرا جزيلا على طيب المتابعة، وانتظرونا في تغطيات ومتابعات جديدة على مدار اليوم. شكرا لكم وإلى اللقاء.